راسي ونتبدل. كاين فنانات اللي هما اكثر موهبة منك، وكاين انصاف الفنانين اللي دغيا كيطلعوا، بحال مثلا انت دغيا طلعتي. ويلي 20 عام وانا كنخدم، انت كتقول لي دغيا طلعت 20 عام. كانت دغيا. شنو درتي في حياتك انت كاع باش ولاش عارضني انت منين انا ما درت حتى حاجة؟ انت كتعرض n'importe qui، عندك شايط انت لهاد الدرجة؟ بغيت نعاونك. باش تعاوني؟ اش عندك انت باش تعاوني انا؟ coupe عفاك، كتعاملي معايا بحال شي فنانة زعما واعرة. لا لا، انا ما فنانة واعرة ni rien du tout. لا. انت من الفنانات الوشاشات، حيت مجدولين الادريسي كتشري ديما ال pièce الحار. لا، c'est pas vrai. هذيك انا نتحداك الا ما كانش هذيك المكانة دايرة 18 مليون تقريبا. واش خوك معلم ولا ماشي معلم؟ معلم. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. قول لي منين جاوك هاد الفلوس؟ ولا لا، منين جاني cadeau نردو؟ لا، ولكن شكون؟ دابا انت ما جاكش cadeau بحال هكا، داكشي باش ما عجبكش الحال. لما انا سميتي مجدولين ادريسي. ايوا صافي. لما انا كندير تجميل. بزاف عليك، قال لك كندير التجميل. انت علاش كتصاحبيها مع الدراري والفنانين؟ علاش ما كتصاحبيش مع البنات؟ وشغلي انا هذاك، انت مالك؟ شنو علاقة انت برفيق بوبكر مثلا؟ يلا. صاحبي، صديق ديالي، بحال خويا.